سلام بنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم وحده بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. اليوم جبت لكم un bon plan حبيت نشاركه معاكم، puisque دائما تسقسوني وين نشرو القطع الخشبيه، يعني الماعن تاع الحطب الصحيين. Voilà، جبت لكم واحد la page تاع واحد الانسان ما شاء الله، خدمته ولا اروع، خدمته عندها جوده عالميه. Voilà، يعني الصور تعبر عن نفسها. ودوك شوية نقول لكم انا القطعة اللي عجبتني وراني متمنيه نشريها ونحطها في كوزينتي، وان شاء الله نشريها وتلحقني ونشارك معاكم، نشاركها معاكم ان شاء الله. Voilà، انا جبت لكم بعض الصور، هو دار معرض وجبت لكم بعض اللقطات هكذا. بصح عنده بزاف حاجات واحد اخرين في la page ديالو. انا نخلي لكم la page ديالو في صندوق la page انستغرام في صندوق الوصف، نخلي لكم الرابط باش تدخلوا directement la page وتشوفوا كامل الخدمة ديالو. البنات، الخدمة ديالو ما عندي ما نقول فيها، جوده عالميه. يعني والله صدقوني كي دخلت la page ديالو حسبت لي تاع واحد ماريكاني، ما صدقتش باللي كاين في الجزائر انسان يخدم هذه الخدمه. واش نقول لكم، قطع فنية كما ما نقول لكم، يعني قطعه فنيه، يعني هذا فنان ماشي برك حرفي، لا لا، فنان. تشوفوا الخدمة ديالو ولا اروع، ما شاء الله، الله يبارك. نتمنى كامل تزوروا la page ديالو وتشجعوه، ماشي برك parce que وليد بلادكم، non، parce que يستاهل، يستاهل نشجعوه parce que خدمته الله يبارك. انا نتمنى له العالمية parce que صح خدمته ولا اروع. Voilà، القطعة اللي راني متمنيتها هذه هي، كما كنتم تشوفوا هاد لوحة تقطيع. ان شاء الله يا ربي نكمونديها ونقول لكم شحال وكيفاش وصلتني وهكذايا. هكذا هو عنده normalement يدير توصيل 58 ولايه. Voilà، ما تنساوش تدخلوا la page ديالو، وكما راكم تشوفوا في la vidéo راني خليت لكم ال numéro téléphone راهم affiché، اللي حبت تتصل به وتكموندي اي قطعه عجبتها. زيدوا دخلوا la page parce que كاين بزاف حاجات واحد اخرين. هكذا تبقاو على خير، ان شاء الله نكون فتكم يا لو كان بشويه.